كل سنة وانتم طيبين يا أحلى متابعين. هنتابع مع بعض توقعات الحلقة ال15 من مسلسل نعمة الأفوكاتو. بعد ما نعمة حرقت فلوس صلاح كلها، راحت لسارة وقالت لها أنا حرقت فلوس صلاح وما عادش معاه فلوس خلاص، وورت لها فعلا الفيديو اللي هي كانت بتحرق الفلوس فيه. لكن سارة ما كانتش مصدقة وراحت لصلاح وقالت له أنا عايزة فلوسي، فصلاح رد عليها وقال لها حاضر أنا هجيب لك فلوسك، وهي ما كانتش مصدقة لأنها شافت الفيديو اللي كانت نعمة بتحرق فيه الفلوس لصلاح. وفعلا جاب لها الفلوس وحطها لها في الدولاب وقال لها الفلوس اهي، ففعلا اتصدمت لما شافت الفلوس موجودة. امال كلام نعمة ده ايه، كانت بتضحك عليا ولا ايه؟ ونعمة وهي في المحكمة جالها خبر ان الفلوس بتاعت صلاح طلعت مزورة اللي هي حرقتها. استغربت، قالت ازاي؟ خدت فعلا جزء منها من المحروق وراحت حللته وفعلا الفلوس طلعت مزورة. اتصدمت هنا، دي اول خبطة لنعمة ان هي معرفتش تخطط صح. لكن فكرت فعلا وجابت حد ان هو يسرق الفلوس. صلاح كان رايح بقى يعين الفلوس في البنك بعد ما اطمن ان خلاص نعمة بعدت عنه واتأكدت ان هي حرقت له الفلوس ومش هتعمل فيه حاجة تاني. وفعلا صلاح طلع هو اللي مفكر وقال اننا ممكن نعمة تعمل فيه اي حاجة. وصلاح اللي عمل كده لما خد الفلوس من خالد الأشقر وهو في المكتب، نزل وكان عامل فلوس مزورة. ادى الواحد 100,000 جنيه وزور له بنفس العدد بتاع الفلوس اللي معاه، وبدلهم في العربية قبل ما يمشي بالعربية من قدام المكتب المحامي، لأنه فكر وقال نعمة ممكن تغدر بيا وتعمل فيا أي حاجة. وفعلا حط الفلوس المزورة في كيس في شنطة العربية، وحط الفلوس في الشنط التانية اللي هي شنط السفر دي، وخدها. وهو نازل من العربية جم الناس اللي هم تبع نعمة وخطفوه بالفلوس اللي هي المزورة واتحرقت قدامه، ودي كانت الفلوس المزورة. بس نعمة ما كانتش تعرف. نعمة عرفت بعد ما خدت جزء من فلوس المحروقة وحللتها وطلعت فعلا فلوس مزورة، ففكرت ان هي لازم تنتقم منه، مش هتسيبه كده. وفي الوقت اللي صلاح راح يعين الفلوس في البنك، حد دخل البنك طبعا ده باتفاق مع نعمة وسرق الفلوس منه، بس ما بينش وشه للكاميرا خالص بتاعة البنك، وسرق فعلا الفلوس 13 مليون جنيه. والحرامي اللي هو اتفق مع نعمة ده خد الفلوس وراح وديها لها في البيت عند أبوها، وكان موجود ياسين واستغربوا من طريقة نعمة وأسلوبها في إن هي تعمل كده. فقالت له هعمل إيه، أنا عايزة أرجع حقي ومش هسيبه يتهنى بيها وكلام من ده. وبعدين ادت نعمة الفلوس لياسين لأن سارة كانت طالبة من ياسين مبلغ كبير. وسارة لما راحت لياسين طلبت منه 14 مليون جنيه عشان تديهم لصلاح، وقالت له أنا كنت واخداهم منه لما كسب القضية وعملت بيهم مشروع كبير مع ناس، بس خسرت الفلوس ولازم أديله الفلوس دي علشان يطلقني. فياسين طلب منها إن هو بس يعمل مكالمة ويرجع لها تاني، واستأذن منها فعلا علشان يكلم نعمة ويشوف هيعمل إيه. فكلم نعمة فعلا وسألها وقال لها إن سارة عايزة مني 14 مليون جنيه، أعمل إيه؟ فقالت له ادهم لها يا ياسين وأنا هبقى ادهم لك. قال لها أنا بسألك بس علشان هشوف هنعمل إيه. وفعلا رجع وقال لسارة خلاص يا سارة أنا هديك ال 14 مليون جنيه تديهم لصلاح وتطلبوا مني الطلاق وتخلصي منه. ففرحت وقالت له فعلا أنت بتحبني؟ قال لها طبعا أكيد، وهتجوزك وأعمل لك فرح كبير وكده. طبعا الكلام ده كله باتفاق مع نعمة علشان هم عايزين يوقعوها. وصلاح وهو في البنك بيعين فلوسه جاله واحد زي المدير أو عمل نفسه مدير وقال له أنت قاعد ليه؟ فقال له أنا عايز أعين 13 مليون و400. فقال له لا اتفضل معايا أنت مكانك مش هنا. وهو داخل خدهم منه وسابهم مع الأمن بره على أساس إن هو يعملوا الأوراق وكده في المكتب. طبعا صلاح قعد يستنى المدير إن هو يعملوا الأوراق، كان خد الفلوس ومشي ووداهم لنعمة. ونعمة ادت الفلوس لياسين علشان الفلوس دي هو اللي هيديها لسارة علشان تطمن لكلام ياسين وتعمل اللي هو عايزه وتطلق من صلاح او ان هم يختلفوا. وياسين خد الفلوس واداهم لساره وطمنها وقال لها حاولي ان انت تباتي النهارده بالفلوس هنا علشان ما تمشيش لوحدك بالليل. وصلاح وهو في البنك اكتشف ان المدير اتاخر او جه مدير بداله، فساله انت قاعد ليه؟ فقال له انا قاعد عم مستني المدير بيعمل لي اوراق علشان معايا 13 مليون جنيه وعاوز احطهم في الحساب في البنك. فقال له انا المدير. ففوجئوا من ان في حرامي قعدوا يدوروا في الكاميرات على مين سرق صلاح في البنك، فطلع واحد ما هواش باين خالص في الكاميرا ومداري وشه وما بانش مين اللي خده. صلاح اتجنن وخد بعضه وجري على نعمة، قال ان هي اللي عملت فيه الموقف ده. راح لها وقعد يزعق ولا انت سرقت فلوس؟ قالت له سرقت فلوسك ازاي يا صلاح؟ انا حارقه فلوسك كلها قدامك، انت ناسي ولا ايه؟ ولا انت لسه فايق من الصدمه؟ قال لها فلوسي انت اتسرقت النهارده من البنك. طبعا هي قالت له لا. فصلاح طلب منها ان هي تحلف بحياة ابوها ان هي ما خدتش فلوسه، وفعلا حلفت نعمة وقالت ان انا ما خدتش فلوسك يا صلاح. هو اتجنن وخد بعضه وبص لها وقعد يفكر في سارة وخد بعضه ومشي. قعد يتصل بسارة، سارة ما بتردش. طبعا هو شك في سارة لما نعمة حلفت بحياة أبوها، فضل يفكر إن سارة هي اللي ممكن تكون سرقت الفلوس. اتصل بسارة. سارة طبعا ياسين مقعدها علشان الموقف يحصل كده ويحصل مشاكل بينهم ويشكوا في بعض. ونعمة راحت لأم محمد في بيتها هي وأخته وقالت لها انت شاكه فيا ان انا اللي قتلت محمد؟ حرام عليكي، انت شايفاني حزينه ازاي عليه اكتر منك ومن اخته؟ انا كنت بحب محمد وعمري ما فرط في حقه.
قالت لها طب ريحيني وقولي لي مين اللي قتله، أنا بتعذب وعايزة أعرف مين اللي قتل ابني. قالت لها بقول لك في الوقت المناسب. قالت لها لا قولي لي دلوقتي وأنا أوعدك أنا مش هقول لحد ولا هعمل أي حاجة إلا ما تقولي لي. فردت نعمة وقالت لها جوزي اللي قتله. طبعا أم محمد اتصدمت هي وأخته وقالت لها إزاي؟ قالت لها بعدين هتعرفي كل حاجة، جوزي اللي قتله وأنا هجيب لك حقك لغاية عندك وهجيب حق محمد، وما عدتش تتهميني تاني إن أنا اللي قتلته. وصاحبة نعمة راحت لها وصالحتها وقالت لها ما تزعليش مني بس التعامل هيبقى بيني. قالت لها انا عارفه انت عايزه تقولي ايه، ان انا اتعامل معاكي وما تعاملش مع اكرم خالص. قالت لها يا ريت يا نعمة. قالت لها حاضر. وام صلاح كانت عملت خلاص الجواز وورته لابنها وشافه وقال لها خلاص انت كده احنا جاهزين، واول ما اقول لك يلا علشان نسافر هنسافر. قالت له هنسافر فين؟ قال لها هنسافر في اي مكان، المهم ان احنا جاهزين وان انت طلعت الجواز، واول ما هقول لك يلا نمشي من هنا ونهج من هنا ومش هنقعد. قالت له طب مراتاتك الاتنين هتعمل فيهم ايه؟ رد عليها وقال لها انا عامل مفاجأة كبيرة لكل واحدة فيهم، هبعت لكل واحد هدية لغاية بيته دليفري، ورقة طلاقهم هتوصل لهم وهم مرتاحين عشان اخلص منهم لان انا تعبت، وبعد كده هاخدك وهسافر. ونعمة قاعدة مع الست محروسة وصاحبتها وعم كراسي وابوها، وقاعدة وتفتكر وعمالة تقول انا عملت وعملت، وهي قاعدة تفتكر الحاجات دي كلها. فجأة وقعت من طولها، كلهم قاموا جروا عليها وخدوها وجروا على المستشفى، والدكتور شافها وطمنها وقال لها انت كويسة ومفيش اي حاجة، ونتيجة التحاليل طلعت ومفيش اي حاجة وانت كويسة، بس انت حامل ولازم ترتاحي. طبعا كلهم فوجئوا وهي اتصدمت. وقفلت الحلقة على كده إن نعمة اتصدمت لما سمعت الدكتور قال لها إن هي حامل، وكل اللي موجودين وأبوها اتصدموا من الخبر.